أنشدت بسم الله ثم الحمد له، فالله أهل الحمد إن الحمد له. يا رب أنت كلما رزقتني رأيت خيرا سابغا لحد له. السلام عليكم. النساء بشكل عام هن أكثر تأثرا من الرجال بالاضطرابات النفسية، والسبب أن المرأة في تكوينها البيولوجي تمر بتغيرات جسمانية هرمونية عديدة، فالدورة الشهرية والحمل والنفاس والرضاع وانقطاع الدورة كلها تغيرات بيولوجية ثقيلة جدا. والعاطفة التي فطر الله المرأة عليها تساهم إلى حد كبير في زيادة الانفعالات النفسية التي تمر بها في هذه الحالات. وللعلم فإن 60 إلى 70% من المرتادين إلى العيادات النفسية هم من النساء في منتصف العمر. وفي حالة حمل المرأة فإنها تعيش بمشاعر متضاربة، عاطفيا نحو الجنين، ونفور يتوجه نحو الرجل في الشهور الأولى، وحالة القرف والغثيان والقيء في الوحام، وحالة الخوف والقلق من فقدان الجنين أو تشويهه، وحالة الخوف والقلق من نوع الجنين إذا كان الزوج مثلا يرغب بفتاة أو صبي، وحالة الخوف والقلق من نفور الرجل من زوجته بسبب تعبها وابتعادها عنه وانشغالها عن حاجته، وحالة الخوف والقلق من غيرة بقية الأبناء من أخيهم الجديد أو أختهم الجديدة. وهناك حالة الاكتئاب الشديد التي تصيب 50% من النساء عقب الولادة مباشرة، وتتمثل بالبكاء والقلق والحزن الشديد. وهناك العقم وما يخلفه من حسرة في القلب كلما رأت المرأة أما تحضن أولادها، وما يسببه من شعور بالقلق والخوف من فقدان زوجها. وهناك الطلاق إذا كان بإرادة منفردة من الرجل، فهذا يعني أنه تخلى عنها ولم يعد قادرا على العيش معها، وهذا ما يجعلها عرضة للقيل والقال، ويجعل المجتمع كله ينظر إليها كأنها هي المقصرة وهي المسؤولة عن فقدان أسرتها. وهناك التعدد، ويعتبر من أقسى الأحكام على النساء نفسيا، والمجتمع الجاهل يساهم إلى حد كبير في إلحاق الأذى بالمرأة إذا تزوج الزوج امرأة أخرى عبر تحميلها المسؤولية بشكل مباشر أو غير مباشر. وتحديات الحضانة قاسية بشكل كبير على المرأة، فهي إن أخذت أولادها تعثر زواجها من شخص آخر، وإن لم تأخذهم تحسرت عليهم، وإن تزوجت خسرت حضانتهم، وإن لم تخسرها فستخسرها عندما يبلغون الحلم. فهذه محنة حقيقية للأمومة. كل هذه الاضطرابات وحالات الخوف عند المرأة تعتبر عادية بحكم التكوين البيولوجي والنفسي والعاطفي، وزوالها بشكل كبير من خلال الرعاية والاهتمام والتفهم والدعم الذي يقوم به الأهل لها أثناء أزمتها النفسية. فالأدوية الطبية تنفع في بعض الحالات، والرياضة البدنية تنفع أيضا، إلا أن العلاج الأكبر يكون بالرعاية والاهتمام ممن يحيطون بها. ولهذا أكثر ما تحتاجه المرأة لتجاوز هذه التحديات والمخاوف العاطفية هو الاهتمام والدعم النفسي والرعاية واللمسة الحانية والحضن الدافئ والكلمة الطيبة. قال تعالى: وليس الذكر كالأنثى. ويقول صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا، يعني اقبلوا هذه الوصية التي أوصيكم بها. والإسلام راعى نفسية المرأة ووضع أحكاما خاصة بها في وقت الحيض والحمل والولادة والرضاعة والتقلبات النفسية، وأمر بالإنفاق على الحامل وعلى المرضع من أجل راحتها ورعايتها لتكون مستقرة نفسيا. ففهم الرجل لهذه النفسية ودعم المرأة نفسيا ومعنويا يساعدها على استقرارها وهدوئها وسعادتها. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. كان معكم أبو آدم، أحبكم في الله. سلام. أنشدت بسم الله ثم الحمد له، فالله أهل الحمد إن الحمد له. يا رب أنت كلما رزقتني رأيت خيرا سابغا لحد له.